الله الله يسلمك على محمد وعلى محمد. ضربت عند ابو فهيد. ها ابو فهيد تجيك؟ لا لا يلا يلا ذبح لك على شو اسمه؟ منتب ابو شاكر منتب. سمكه طيبه سمكه طيبه. روح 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 يا الله يا الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. روح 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 اخوي قحص. عاش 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 ابو فهيد. روح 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 روح. لا موتشي موتشي موتشي.